السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان الشباب ديالنا الزوار ديالنا، تحية خاصة. عندنا واحد لابليكاسيون وفيديو اونلاين غادي نحاولو نشرحوها لكم. كما كتشوف معنا هاد الفيديو هادي وهاد لابليكاسيون هادي، هما جوج ديال لي زابليكاسيون تخدمو بعضياتهم. غادي نفتحو لابليكاسيون ديالنا وهنا نعطيكم نظرة عليها ونوريكم كيفاش تخدم. كما كتشوفوا هادي هي الواجهة ديال لابليكاسيون، الميني ديالو. حاليا كما كتشوفوا هنا بأن عندي برو، والابليكاسيون اللي تيكونوا الدراري كيديروهم باقي مشارينش لاكتيفاسيون كتكون عادية. كما كتشوفوا عندي 17 نقطة باقي ما اكتيفيتش هاد نوريكم كيفاش يتاكتيفا، اللي هو مهم ولا في هاد الابليكاسيون جداد، سيستم جديد. هنا كتشوفوا هاد الميني كتوريني خصائص اللي نخدم عليها. مثلا شوف شحال ديال البونيس اللي خادم عليهم. هما عطاوني واحد 11، البارح خدمت واحد 5، وهذا كيعطيك كل نهار 5 كما شفتوا. كيعطوك هما باش يلاه تتكري هاد الكونت هذا، كيعطوك كل واحد شنو تيعطيو، تكونش بحال من بعد نتا كتفرج في هذا واحد الاشارات كيعطيوك 5 ديال لي بونيس كتجمعهم هادو كتخدم بهم. مثلا بغيتي تزيد شي اوبسيون كاش عندك في الطوموبيله ديالك، كل اوبسيون عندها واحد 10 ديال لي بونيس كيتقطعو. ملي كيتقطعو كيجيوك هنا كيقولك بانك انت راه خدمتي لي بونيس ديالك. هنا ها اللي خدمتي، ها اللي عندك، ها اللي هنا كيقولك اللي شريتي. وكنوريكم الطريقه كيفاش كيشريو، وشنو هما العراقيل، وشنو هما الاسباب، وشنو داكشي. على اي نبداو باش نديرو كيفاش نجمعو النقاط ديالنا. حاليا عندنا 17 نقطه. كندخلو لهذا هنا، الا بغيتي تشري النقاط ديالك هما دايرين لك 10 و100 و500. دونك هنا كل وحده عندها الثمن ديالها. بغيتي تمشي تجمع كراسوي كتجي لهنا كدير داكور، كيعطيك واحد الاشهار كتفرج فيه. داك الاشهار كتفرج فيه كيسالي الوقت ديالو هنا فوق، كتوقفو ما تبقاش تفرج فيه كامل. صافي غير يسالي الوقت صافي اوتوماتيكمون هي ولا 18. وكتزيد كذلك اختيار، كتقولي باغي نتفرج، عطيه اذن، كنتسنى عاوتاني يسالي التوقيت. صافي الا ما سالش التوقيت وحبستي ما يتحسبش لك. كما كتشوفوا هو غادي ساعة. غادي نكملو لي بونيس ديالنا هاد النهار هذا. خدام هنايا حتى يقولولك صافي رسالة اليوم راه عندك صافي الحد الأدنى اللي عطاوك. ميقدروش يزيدو أكثر من 5 ديال الفيديوهات 24 ساعة. دابا بديتي بهاد الوقت هذا لا غد ليه الوقت الآخر. كما كتشوف كيطلب يقولك سالا. دونك دابا اليوم عندي 22 ابليكاسيون.
كيما قلت لكم الا بغيتي تشريو عندك كارت بونكير راه كتدخل اوتوماتيكمون على حسب شنو عندك نتا. كيقول لك دابا 10 ديال لي بوان ب15 درهم مزيانه، يعني 15 درهم 16 درهم تقريبا. وهي راه كتكون نتا مقيد يعني الكونت ديالك ترجع امبوسيبل. يعني رجعت كتشوف عاوتاني 100 شحال 100 نقطة دايرة 129 درهم. تختار البنكة اللي عندك نتا، طريقة ساهلة زعما ماشي حاجة. خمسمية نقطة 324 درهم. دونك نتا غادي تكومباري ما بين 10 و100 و500 شنو هو اللي الفرق بيناتهم. إلا كانت 100 كدير 129 درهم، دونك هادي 500 راه مزيانة. إلا كنتي كتخدم الناس بزاف غادي تاخد الكونتيتي كبيرة أحسن لك. المشكل اللي كاين هنا هو هاد لابليكاسيون هادي. كنصح الإخوان اللي باقي ميفتحوش هاد لابليكاسيون هادي، كيكون واحد المشكل عندنا هو ملي كتبغي تاكتيفي البرو، يعني لي زوبسيون اللي تيحلو الكالكيلاتور اللي تنقولو حنا لي زوبسيون كادو. مثلا تدخل الكونفور خصك تحل واحد الكودين هنا ما تيكونوش عندك الا ما كنتيش ماكتيفي. يعني هاد لابليكاسيون غتبقى تستافد منها غير السكان لا غير. انا نوريك لي ديفو اللي كاينين قبل ما ندير هادي ديال البرو. كانت عندي الاولى، دونك هذا هو المشكل اللي كانت كتعطيني اي اوبسيون. كنت مثلا تدخل الكانبيس مكيخليكش تدخل، كيقولك حتى خصك تكون عندك هاد لا ليسونس ديال هاد لابليكاسيون بانها كتحمل اما برو او التيميتي بلان. خص يكون عندك. هانت كتلقاها مسدوده. حاليا مبقاش عندي انا مسدوده لان اكتيفي هداكشي اكتيفي برو. طول كتشوف المسائل ديالك الريكلاج اللي بغيتي. شحال هاديك هادو ما تقدرش تبدلهم. كنا كنلقاوهم مسدودين، لكن دابا كلشي مزيان. تدخل السيارة اللي بغيتي كتسيليكسيوني. هادو هما انواع السيارات اللي كتخدم عليهم حاليا. كتختار النوع ديال السيارة والنوع ديال لي مارك. وهنا كتشوف اول سيارة تنكونيكتي فيها كيتبقى تسجلك. الا بغيتي دير الباكارد ديالها كتسجلو. حالة ما الا ضاع لك الفيش ديال الكالكولاتور كترجع ليه الباكارد بحال السوفت وورد، كيرجع ليه داك السيستم كامل. هنا هداك الخيار فين غادي ديرو. مثلا عرفتي الا كيفاش ديرو، واش ديرو في الجيميل ديالك ولا في لاكارت ديالك، على حسب نتا كتعطيه التحديد. هنا تيولي عندك البروفايل ديالك هو هذا كيما شتي. انت خدمتي نوع سيارة واحدة، النوع ديال لوبيديا عندك هو هذا برو بلان كما كتشوفوا. الكريدي اللي عندك، النقاط الحالية اللي عندك. بالنسبة للكونت كما هضرت معكم قلت لكم خاص يكون عندكم جوج ديال لي زابليكاسيون اللي هما هذا وهذا. هذا كتيليشارجيهم بجوج من جوجل بلاي ولا بلاي ستور ولا المهم عاديا كتيليشارجيو عاديا.
وريتكم الطريقة كيفاش كتجمعوا لي بوان. دابا الطريقة كيفاش غادي تكري الكونت ديالك قبل ما تنزل لابليكاسيون ديالك. هذا هو الموقع اللي خصك تدخل ليه. غتكتب اب OBD اونلاين، غتدخل غتكري ايميل ديالك وتسجل فيه، وهذا كيفتح لك واحد الباج في الانترنت كتولي ديالك، ومنها كتشري لي بوان، ومنها تشري لاكتيفاسيون، ومن هنا بغيتي تشري البرودوي. الا كنتي فتحتي في هاد لابليكاسيون هادي اوتوماتيكمون لا ليسونس كيما بغات تكون تشريها تاكتيفيها لك في البلاصه. الا ما كنتي شاري انت، خاص موش اللي شاري لك لاكتيفاسيون ولا اللي شاري لك لي بوان هو اللي عنده الحق باش يدخلهم لك. انت غادي تبقى غير ديما كتبقى تفتح تجي تسجل هنا، كتلقى راسك بانك راه انت هنا راه ما شاري حتى برودوي. يعني هذا هو الموقع، ولكن من الاحسن نخرجو هنا. كيعطيك هاد الموقع هذا، خاص هاد الموقع ما يبقاش لانني ديجا مسجل فيه، ومنها كتدخل فيه. الا بغيتي ترجع مثلا تسرق لك داك الجهاز ديالك، يمكن لك ترجع لاكتيفاسيون ديالك هنايا، يعني ما تضيعش لحقاش هي بالجيمايل ديالك. اما وتشري جهاز واحد اخر وتخدم فيه ديك لا ليسونس ديال لاكتيفاسيون، عادي يخدم، ما يضيعولك لا بوان ديالك لا حتى شي حاجه. هو هداك الا الجهاز اللي ضاع ما عندهم ما يديرولك، هما كيعطيوك الخاصيه ديال هذيك الخاصيه ديال البرو وديال التفعيل انك ترجعها، لحقاش هي كتخدم بالجيمايل ديالك. دا هو لافونتاج اللي فيه زوين، وهو من الاحسن الا ما عندكش بروبليم تشريه. انا نقول لك نصيحتي لله، لحقاش هو لي زوسيو ديالو ملي تيكونوا محلولين كاملين كتبقى دير بزاف د الحوايج، سيرتو مع الحديث الجديد تيدخل رابيدمون وتيسكاني وكيدير بزاف د الحوايج، وكيخليك انك تيفركار ديال المعلومات اللي قدام باش ما يضيعوش لك، الكودين اي حاجه فهمتي. لاكسيس تيعطيك بزاف د الحوايج اللي تقدر تخليهم ساهلين. وهنا تيعطيك الاختيارات، يعني مثلا بغيتي تقلب على الكود اش من كود، حسب واش كود موطور ولا كود ايكيبمون ديال بات فيتاس. وكيعطيك الحق انك دير روشيرش بار انترنت، يعني من الكود اوتوماتيكمون دوز للانترنت. كيبقى لنا كيفاش غادي اكتيفيو هاد لابليكاسيون هادي. وغادي ندير كونتيني، وغادي نكوبي هداك هنا وندير كونتيني. وهاد الكود هذا دائما تيتجدد. هذا الكود هنا، هاد الكود هذا فين كتجيبو هنا، كتجي وهو كيتبدل اوتوماتيكمون كل خطره، ما تيبقاش زعما مما تيعطيك شي حاجه تعطيك. دابا انا ها هو ديزاكتيفا، غادي ترجعو وغادي ديماري. عندك الاحتمال تعاود تكري هذا، ولا غادي تمشي كندير كونتيني وكنجي هنا داك الشي بالزربه. هاهي عطاتني اوتوماتيكمون فتحت. هنا كاين مسألة وقت، ها هو تاكتيفا. ديما تيبقى عندي الجهاز ديالي اللي هو برو، الميني هي هادي كيما كتشوفو البرابسيكان ديالها، السيارة اخر سيارة. الا عندك شي سيارات واحد اخرين بغيتي تبحث على الاكواد ديال الموتور ولا ديال الباطا فيتاس، مثلا السيارة اللي كتبتيها تيعطيك الدي بي ان ديالها. مثلا نديرو هنا واحد الكود ديال بيكادي مثلا، منعطيوش سيرش، هو يعطيني المعلومات. اختارو هذا كود ديفو، نعطيه كود موتور، سمحولي عفوا، بيك دي
تعطيني المعلومات عليه. نتوما كتشوفو مثلا ندوزو الكود ديفو شنو كتجي كدير دائما تيبدا بي كدير مثلا 1260 ولا 1270 هانتوما كتشوفو كيعطيك بالفرنسية واللغات الأخرين. هنا كيعطيك المعلومات تكليكي على هذا وكدوز للصفحات شي تقلب عليه كاع مثلا يعطيك اما تدوز لجوجل ولا شي حاجة تكري. هانتوما كيعطيك دير لي فورنيس المنتديات تقلب فيهم خطرة في اليوتيوب خطرة في المنتديات ها هما وكتشوف المشكل اللي عندك تيعطيك الاحتمالات حتى غادي في هاد الحالة نتا تقلب على الكود هو تيعطيكش من الكود دابا بحال المشكل هنا هو قاليا أن الفان ديال انجيكتور بوم سيلندر رقم 4 يعني شي انجيكتور هنا رقم 4 عنده مشكل في الريغولاسيون تاع ديبرسيون. كاين احتمالات يكونوا بزاف باش يقربك الكود يقربك المشكل الا ما عرفتيش مثلا هنا تيعطيه لك تقدر تلقى تجبدو بالصور في جوجل تقدر تجبدو بالفيديو بزاف الحوايج تقدر تجبدهم به. كذلك كتجي لي بانامتر هنايا بالنسبه للميني كيفاش تخدمها واش تباين لي زوبسيون كيفاش تبدل اللغه الكاليبراج واش بغيتي دائما يقطلب لك المود باس ولا ما طلبش لك وشي معلومات تاكتيفيهم بحال انت كتبارطاج ديال المعلومات كتسجلهم بريفا ولا شي حاجه. ديال الانترفاس هادو هنا تيكون عندك السيارات اللي كتكون خدمتي تيكونوا عندك هنا انواع ديال السيارات وكدير واحد الباكارد ديالهم بحال تما مشالك شي كودين ولا شي حاجه كتكليكي على هاد بليس هو تيقول لك جبد داك الباكارد ديالك فين تكون حاطو اما في الجيماي واما في كارت ميموار. دائما هاد المعلومه مهمه حتى الكليان الا كارديتي هاد المعلومات عندك كتعرف شنو هو الخلل اللي عنده قبل ما تسيبريمي كتعرف الخلل اللي عنده عاد تصلح الطوموبيل ماشي لا يقولك انا جبتها لك هكذا وهي فيها هكذا راه اغلبيه بعض الخطرات ديال الكليون ما كيجيبوش الصراحه يقولك انا كنت غادي توقفت عليه هو راه داز عنده واحد 10 ديال المعلمين ولا 5 ديال المعلمين ملقاش الحل ديالهم جا عندك انت عاد ربما يكون ما عجبوش الثمن ربما ما عرفوش ليها احتمال بزاف لكن دائما دير سكان وخبي عندك الباكارد وفتحو وقراه لان قريتيه ماشي مشكل. نعطيك اكزومبل مثلا نعطيك انايا عندي واحد باكارد مخبيه تقدر تمشي تقراه ماشي عادي ها هو هذا راه باكارد ديالي كما كتشوفوا المعلومات كامله عندي هنا نبغي نرجعو غادي نمشي لللين ديالي كلشي هانتوما تشوفوا كاع لي كالكولاتور كاينين هنايا كاع لي فيهم الديفو ولا ما فيهمش الديفو الكودين اللي كتشوفوا هنايا السيريال ديال لاباراي فهمتي كلشي كاين معلومه مزيانه وتحافظ على الميثود ديال الخدمه ديالك. كيبقى لك هنا هذا هو البروفايل ديالك وعندك الحق انك تطلب المساعده اللي تعرف كيفاش شي حاجه ما خدمتيهاش كتشاطي معاهم هذا آلي هما خصك كنشاطي معاهم هما باش كتنحل الحلول تكري المشكل هنا تعطيك احتمالات فهمتي كتكري المشكل ديالك كيعطيك احتمالات اي مشكل كريتيه كيعطيك احتمالات بالنسبه للبرنامج المشاكل ديالو كيفاش غتاكتيفي كيفاش غتخدم كيفاش غدير هادي ما تبغيش تخدم لك
كل شيء عندهم الأجوبة ما شاء الله. هنا كيمكن لك تخرج من هاد لابليكاسيون وتدخل بجيمايل واحد اخر. يمكن لك تسيبريمي هاد الكود مرة، فهمتي، كونت اللي عندك تسيبريمي مبقاش خدام في هاد لابليكاسيون. وكيمكن لك عاوتاني كذلك انك تقدر تبدل ايماج ديال السيارة ديالك، السمية عاوتاني، حتى الايميل يمكن لك تبدلو، المود باس خصك تبدلو. حتى الا بغيتي تخدم شي كونت واحد اخر بحال القضية ديال الخروج ودخول بكونت واحد اخر، يعني مسائل مزيانة الحمد لله. تخدم بالتليفون الطابليت مزيان. نتمنى يكون هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تبقى ان شاء الله غادي يكون عبارة فيديوهات كيفاش نخدمو السكان فشي سيارة، وكيفاش نشوفو لي زوسيو كاش وبزاف د الحوايج اللي يمكن لك تشوفهم. طريقة الفحص، طريقة إفاسي لي ديفو، طريقة الأجوستومون، هي باش كنعرفوها هنا مثلا. شغولي الحوايج اللي تيكونوا مثلا اللي خدمنا بهم واللي ما خدمناش بهم، بحال بين تكون الطريقة، حاجة اللي تكون اكتيفيتيها بلي بوان، حاجة اللي كتكون اكتيفيتيها انت بيدك انت، وتعطيك واحد المعلومة واش يقولك واش بغيتي تكاردي هادشي هذا، بحال كيما قلت لكم ديال الباك اب، يعني تكاردي المعلومات ديالك. ما تنساوش طرحوا الاسئلة ديالكم والتساؤلات ديالكم، وحنا رهنا الاشاره ديالكم باش نجاوبكم على اي حاجه كنقدروا عليها، نجاوبكم فيها ونبحثوا عليها ونجيبوا لكم المفيد. نتمنى هذا الفيديو ينال اعجاب الاخوان كاملين، وتحيه من هذا المنبر هذا، وتحيه للزوار ديالنا كافه، خصوصا الزوار اللي ما مشاركينش معنا، اللي كنشوف واحد النسبه ديالهم طالعه بزاف، انك كتبحث على الفيديوهات، كتبحث على الكلمات، تبحث على الغرض ديالها. المشاركة ديالهم بقوة كاينة بزاف، هذا كيدل على النتائج اللي كاينة عندي في اليوتيوب. الناس اللي تيكونوا مشاركين معايا كذلك كنشكرهم، واخا تكون المشاركة شوية قليلة. التفاعل ديالهم تيخصو يكون باين من من الردود ديالهم، يعني كلمة إعجاب، كلمة شكر، كلمة فهمتي، البصمة ديالو خصو يكون الحضور ديالو قوي. على أي المهم تتبقى المشاركة هي كلشي، والشكر كيكون للكل للجميع، والمعلومة كما كتبقى لكم دائما هي ديالكم، منا وإليكم، كما كناخدو مع الإخوان كناخدو تنوجهو لكم، تتبقى فقط هي رحمة للوالدين والوالدين وجميع الإخوان اللي شاركوا في هاد المعلومة هذه واللي كيساعدوا فيها، وكاع اللي جات من مصدر من عندهم كذلك. ما تنساوش تدعمونا، وما تنساوش تشاركوا معنا هاد الفيديو هذا مع الإخوان ديالكم اللي تيحتاجوا هاد المعلومات هذه. والسلام عليكم.